مرحبا أحبائي، كيف الحال؟ إن شاء الله بخير. عنوان درسنا الجديد هو في أحضان الطبيعة. الأهداف المرجوة هي أن يقرأ المتعلم النص قراءة صحيحة، أن يتعرف إلى بعض المترادفات والأضداد. والآن أحبائي مع استقراء صور الدرس. الصورة الأولى: أين يقف الولد في الصورة الأولى؟ أحسنتم، يقف في غرفته، ينظر من نافذته. إلى ماذا ينظر؟ انظروا إلى الصورة. ممتاز، ينظر ويتأمل الطبيعة. هل يبدو حزينا أم سعيدا؟ رائع أحبائي، يبدو هذا الولد سعيدا. والآن مع الصورة الثانية، مع من يتحدث في الصورة الثانية؟ أحسنتم، يتحدث مع والدته. ماذا يقول لها؟ ممتاز، يقول لها: ما أجمل الطبيعة يا أمي. انظروا الآن إلى الصورة الثالثة. هل لازال الولد في الصورة الثالثة في غرفته؟ أحسنتم، كلا. أين هو الآن ومع من؟ أحسنتم، في منطقة جبلية مع عائلته. ماذا يفعل الأولاد؟ أحسنتم، يلعب الأولاد ويقضون أوقاتا ممتعة. والآن نبدأ قراءة الفقرة الأولى. في أحضان الطبيعة. في أحد الأيام فتح مازن شباك غرفته ليتأمل الطبيعة، فرأى السماء صافية والشمس مشرقة والأرض مفروشة بالزهر البديع، فأسرع إلى أمه قائلا: انظري إلى الطبيعة يا أمي، ألا تعتقدين أنها تدعونا إلى قضاء هذا النهار في أحضانها؟ أجابت الأم: بلى يا ولدي، إنه نهار جميل حقا، فالطبيعة تنبئنا بحلول فصل الربيع. وبعد ساعة تقريبا اتجه مازن وأفراد عائلته إلى منطقة جبلية، وعندما وصلوا خاطب أبو مازن أولاده قائلا: العبوا ما شئتم، ولكن لا تكسروا الأغصان المزهرة ولا ترموا الأوساخ والنفايات في النبع. أمضى أفراد العائلة نهارا ربيعيا ممتعا في ذلك المكان، وحين مالت الشمس إلى الغروب عادوا إلى البيت مسرورين. وفي طريق العودة صرخ مازن فرحا: ما أجمل الطبيعة في الربيع. والآن أحبائي، هيا نتعرف إلى مترادفات الكلمات الآتية. ننظر إلى الصورة الأولى ونقرأ الجملة الآتية: رأى السماء صافية. ما معنى كلمة رأى؟ أحسنتم، رأى تعني شاهد. الصورة الثانية: أجابت الأم. ما معنى كلمة أجابت؟ رائع، أجابت تعني ردت. صورة جديدة وجملة جديدة. العبوا ما شئتم. ما معنى كلمة شئتم؟ أحسنتم أحبائي، شئتم تعني أردتم. الجملة الجديدة والصورة الجديدة: أمضى أفراد العائلة نهارا ربيعيا ممتعا في ذلك المكان. ننظر إلى الكلمة الأولى: أمضى. ما معنى كلمة أمضى؟
رائع. أمضى تعني قضى. وما معنى كلمة ممتعا؟ ممتاز أحبائي، ممتعا تعني مسليا. والآن هيا نتعرف إلى أضداد الكلمات الآتية. انظروا إلى هذه الصورة. ما ضد كلمة فتح؟ أحسنتم، فتح ضد أغلق. الصورة الثانية. أسرع، ما ضد كلمة أسرع؟ أسرع ضد أبطأ. ممتاز أحبائي. والآن مع صورة جديدة. ما ضد كلمة النهار؟ أحسنتم، النهار ضد الليل. صورة جديدة. الشروق، ما ضد كلمة الشروق؟ ممتاز، الشروق ضد الغروب. تعرفنا اليوم إلى المترادفات والأضداد الآتية. المترادفات، نبدأ مع الكلمة الأولى. رأى تعني شاهد. أجابت تعني ردت. شئتم تعني أردتم. أمضى تعني قضى. ممتعا تعني مسليا. الأضداد، الكلمة الأولى من الأضداد: فتح ضد أغلق، أسرع ضد أبطأ، النهار ضد الليل، الشروق ضد الغروب. قرأنا اليوم نصا جديدا بعنوان في أحضان الطبيعة، وتعرفنا إلى بعض المترادفات والأضداد. شكرا لكم أحبائي على حسن متابعتكم، وإلى اللقاء في فيديو جديد إن شاء الله.